نمر الآن إلى فقرة magazine d'occasion مع أسعار السيارات المستعملة اللي كنا نستناو أنها تنخفض هذا الأسبوع بعد تصريحات رئيس الجمهورية، لكن للأسف الأسعار بقت مرتفعة. نروح نشوفوها في سوق بوقرة. على بالك واش قالوا السمانة هذه؟ السوق يهبط خونا، يهبط. باش تشري طوموبيل من 100 فوق شابه، تحت 100 كاع ما. اكسبريس 93 ما تقوليش غالية، normalement ماشي غالية، normalement الزوالي يقدر يشريها هذه. يشريها لا ما يشريهاش. هذه راهي تدور من جهة 105. السوق يهبط خونا، يهبط. شحال عطاوك؟ عطاوني 42. حبينا نشرو طوموبيل منا 150 مليون، ما كاينش باش نشرو طوموبيل خو. هاي سبارك دوكا خلصناها 88 2008 رايبه من كل جهة 88 مليون. السوق غالي يهضم من وسط السوق، راه راح يزيد. 100 مليون ما تقدرش تشري طوموبيل محترمه، ما كان والو. النساء اللي عندكم طوموبيلات بالك وتبيعوا، ما تبيعوش راهو طالع. والله غير شريتها غالية والله. يا ريس ماشية 2005 ماشية 370,000 عطاونا 23. انا نهبط لكم السوق، ما حبيتش نهبطوا راكم تطلعوا فيه. 7 تاع الصباح كلش واجد، كبده، اللي حب ياكل les côtelettes، اللي حب bon خلينا في طوموبيلات. هاي ايمن، السلام عليكم، صباح الخير خويا. ça va bien؟ والله غير الحمد لله. تاع كبده. نهار bien. قلنا واش عطاوك سامبول هذه 2017 شحال ماشية عطاونا 175 ماشية 118 والصبيغه zéro ما كاش. ما شاء الله الله يبارك، راهي تبان نقية en tout cas. donc voilà ماشية 118,000 118,000 2017 الله يبارك نقية، pratiquement فيها صبيغه، فيها شوية هنا ضربه خفيفة في ال capot ماشي حاجة، بصح ما راهيش ما فيها لا صبيغه لا والو. donc voilà اللي طاطيحه الله يبارك. بنوات مازالهم يزيدوا واحد العويم. دركا تبقى بين الشاري والبايع بيناتهم 6 ملايين. روح نقسموها وروح الله يجعلك تربح. 82. والله غير خليت، صدقني والله غير خليت دراهم معك والله. يا ما خليها لكش في قلبك. ما فيهاش صبيغه. ما فيهاش. يقول ما فيهاش. روتك على ربي. واش قلت اسي محمد؟ والله جاتني بزاف شوية. والله جاتني بزاف. يوم نبيع له. شحال قلت له؟ شحال قلت له؟ 80. وانت شحال قلت له؟ يا ودي خلاص دوك ما نبيعلوش كاع. خسارة عليك، خسارة عليك. عقليتي ماشي كيما تاع الناس هذو، تغيظني ومن بعد نطلقها، ومن بعد كي تزيد لي مانيش شحال نقول لك لا لا. قلت لك 82 ما هيا تكل على ربي راني مخلي. روح زيد لها واحد، زيد لها واحد. قسموها زيد لها واحد. راه نحي مليون زيد مليون. والله ما يدي 82. كيف انا على البليس اخر كلمة. الوجه في وجه الغاشي هذا كاع ما شدكش. هذا الرجال كاع ما درتش عليهم انت. كاميرا ثاني راك اقرا تشري طوموبيل صافية بالكاميرا ما تخاف. واش قلنا محمد؟ فاريا شو ما تلقى فيها روح لهذا. لا لا vérifie vérifie، ما تديش طوموبيلتك حتى vérifie. هذه هي قدامنا هنا 2 مترات. مليون برك ماشي حاجة، زيد يا ودي مليون فطروا به. ما تبدل vidange، ما تبدل la chaîne، ما دير والو، كلشي جديد. اي انا بيع ولي فيه ما حبش يبيع لي اروح. يا ودي بايع لك تكل على ربي، روح سكر الطوموبيل تاعك. او بايع لك en tout cas 82. قلت له 80. يا خويا قسميته قليله. ادعي له عمر بحاله، ادعي له بالربح. والله ما نعطيه محصورة دم ولا غير. قال لي 82 اخر كلمة. عمر ادعي له بالربح. ما نعطيهالوش 82، قلت له والله غير حشمت منه. والله غالب. والله غير هذا الله في فاش باب. يا خويا بالصحة والهنا، اعطيني مفاتح. تفضل. دوكا فريناها، تفضل. شكرا. الله يجعلك تربح ان شاء الله. وربي يخلف عليك. الله يسترك، بارك الله فيكم. السلام عليكم. السلام عليكم، صباح الخير. حبيبنا خويا، واش راكم؟ لاباس؟ والله غير لاباس الحمد لله. ما شاء الله الله يبارك. لوغان 2006 ماشية 171,000 la base. 161 واش من عام؟ ماشية 371,000. 300. ايه 2006. قريب قلت لك درنا قريب قلنا نديروا l'affaire. ما شاء الله. شحال عطاوك؟ normalement تباعت. بالبركة على مولاك. الله يسلمك. وين راهي تدور هكذاك السومه؟ هذه راهي تدور من جهة 105. 105. 105. ما شاء الله. صبيغه ما فيهاش. ما فيهاش. موتور تاعها يدور شعره. موتور تاعها يدور شعره كله. ما شاء الله. تحية الجزائر. الله يبارك ما شاء الله. فيها غاز، فيها غاز. بعتها صعب، بعتها بعد عم الله يربح. مبروك على مولاها. الله يحفظك. وانت واش حاب تشري؟ انا واش راني حاب نشري دوك؟ والله غير يتلفوا. ولا تصبر شوية؟ نصبروا شوية، بالك كيما يحكيوا. فيها طمع، قال لك بالك كاين فيها ستوكه، لا راح يحصلوا على الاعتماد. بالك فيها ان شاء الله، بالك فيها. خلاص نقولوا تحيا الرئيس. تحيا الرئيس وخلاص. بالك كاش بيكانطو تولي ب 100 كيما بكري، ولا نعاودوا تولي كي بكري ان شاء الله. ان شاء الله، ماذا بينا. هذا ما كان ان شاء الله. بارك الله فيك. يحفظك خويا، الله يعطيك الخير. السلام عليكم، صباح الخير. شحال عطاك في ال vélo؟ مازال ما عطاش، مازال ما عطاش. انا فهمت بلي ما قدرتش شري طوموبيل، شريت vélo. لا لا. هاي سبارك دوكا خلصناها 88 2008، رايبه من كل جهة، 88 مليون ذاك. هذا هو هذا ضرب. دخلوا لنا شوية طوموبيل. تدخل كل سمانه لهنا؟ راني كل سمانه هنايا. سبارك 2008 شيتا 88 80 مليون، فيها لال فيها كلش. ماروتي 50 مليون كانت تسوى 400، رجع لك فيها الشباب يا اخي عام وما يخدموها لنا. دوك ولات تسوى 70 مليون، 80 مليون. السلام عليكم، صباح الخير. السلام خويا. هاي توتو. خويا توتو، بسم الله توت. هاي حبه الله توت اليوم هنايا تقدر ها الماء ما يدخلش توتو. والو. هي دقدوق. شحال عطاوك في اللي 450 لا توت. 450 لا توت، انا عماه. هي دقدوق. اكسبريس 93 ما تقوليش غالية، normalement ماشي غالية، normalement الزوالي يقدر يشريها هذه. يشريها لا ما يشريهاش. شحال عطاوك؟ عطاوني 42. السلام عليكم، صباح الخير. واش راك خونا، لاباس؟ بخير؟ بعثونا عندك. شكون اللي بعثك يا اخي؟ بعثنا واحد قالنا ضل تشوف فينا في اليوتيوب، جينا عندك. كاش ولا؟ ما نخلوها لكش في قلبك. قلنا ما شاء الله bon هو ولا لا، اروح نشوفوك، اروح. تفضل. بسم الله. ما هي بسم الله. donc الاخ مولف تشوف الحصة تاعنا؟ مالف نشوف الحصة تاعكم. مالف نشوف. اليوم رانا نشوفوك هنا في ال marché، جبت لنا البيكانتو هذه. الله يبارك. قلنا شحال ماشية وش من العام، شحال عطاوك؟ ماشية 316 البيكانتو هذه، عطاو لي 104. واليوم السوق حنا ما فهمناش، حنا ماذا بينا سوق يهبط، ما باغيين 2007. 2007 الله توت. 104 راهي بعيدة. هذوك الشاري واش يقول لك؟ الشاري مسكين تجيه غالية، واللي يبيع يقول لك يا ودي قليله عليا، بصح ما كانش من هذيك تاع راح يطيعوا. كاين ناس بزاف راهم يقولوا لي راك تدخل ال marché طلع السوق، انا راني نطلع السوق، هاك تشوف راني حاب نهبط وما حابش يهبط. ماشي انت اللي تطلع السوق. والكريك والله ما جبتو معايا باه نطلعو. كاين الكريك الى تهبط نهبطوه normal. ايمن شوف خاوتنا اللي راهم هنا الله يبارك، شوف ما شاء الله اضرب دوره. ايوه الله يبارك، هذو كامل راهم يتمنوا انه سوق السيارات المستعملة الاسعار تاعها تنخفض، وربما يدخلوا السيارات من الخارج حتى نشوفوا استقرار هذه الاسعار. ماذا بينا حنايا، ماذا بينا. يا ريس ماشية 2005 ماشية 370,000 عطاونا 23. 123. شحال راك طالب وانا يدور؟ 35. سكودا مونتي كارلو 2013 ماشية 214,000، فيها des petits raccords، عطاوني 163. الله يبارك، مازالها بعيدة ولا؟ ماهيش بعيدة بزاف. حابين نشرو طوموبيل منا 150 مليون ما كاينش باش نشرو طوموبيل خو. السوق غالي يهضم من وسط السوق. يهبط السوق وراه عاودوا، اسمع عاود ولا السوق راه عاود ولا للور ويهبط في جونفي باذن الله يزيد يهبط لا واللي عنده طوموبيل ياكلها خويا. والعدس اللي طلع ثاني يهبط. كيف راه راح يزيد. اللي عنده طوموبيل خلي تطلع. النساء اللي عندكم الطوموبيلات بالك وتبيعوا، ما تبيعوش راهو طالع. يا نهبطوا لكم في السوق، ما حبيتش تهبطوا راكم تطلعوا فيه.